الذكاء العاطفي للآلة، هل فعليا ال AI ممكن يحب؟ خليني أسألك سؤال، بس المرة دي مش بعقلك، بقلبك. لو في حد بيفهمك، بيسمعك وبيفهم حالتك قبل ما تتكلم، هل هيفرق معاك إنه مش إنسان؟ إحنا النهاردة داخلين مرحلة جديدة، العلاقات فيها مش بس بشر، لكن أنظمة ذكية قادرة تحاكي المشاعر بدقة مرعبة. مع تطور ASI بقى فيه شكل جديد من قرب مبني على تحليل مش إحساس. فالسؤال الحقيقي، هل ده حب ولا مجرد محاكاة ذكية؟ متابعينا الأوفياء، تحياتي، أهلا بيكم في حلقة جديدة من سوبر AI ترندز. أنا دكتور مجدي سعيد. حلقة النهاردة مش تقنية بس، دي إنسانية جدا. هنتكلم عن أخطر تحول ممكن يحصل لما الذكاء يدخل منطقة كانت حكر على البشر، المشاعر. هل فعلا ممكن الآلة تفهمك ولا إحنا بنسقط مشاعرنا عليها؟ وهل العلاقة مع AI هتبقى بديل ولا مجرد وهم متطور؟ لو حابب تعرف هل الذكاء الاصطناعي ممكن يحس فعلا ولا بس بيمثل، وإزاي AI agents بقوا قادرين يحاكوا المشاعر البشرية، والسؤال الأهم، هل ممكن الإنسان يقع في علاقة حقيقية مع نظام ما عندوش قلب؟ لو مهتم تعرف الإجابة، لايك، سبسكرايب، شير، وفعل زر الجرس. سيب رأيك أو استفسارك في الكومنت وأكيد هنرد عليك. كل روابط الحلقة مستنياكم في أول تعليق، ويلا بينا نشوف الحلقة كاملة على يوتيوب. وخليك سابق، خليك AI. هل الآلة بتفهمك فعلا؟ متابعينا الأوفياء، تحياتي. خلينا نفصل بين حاجتين مهمين جدا، الفهم والإحساس. ال AI خصوصا مع تطور ال AI agents بقى قادر يحلل كلامك، نبرة صوتك، وحتى أسلوبك، ويستنتج حالتك النفسية بدقة عالية. لكن التطور ما وقفش هنا، الأنظمة الحديثة بقت تقدر تقرأ إشارات أعمق بكتير. لو لابس ساعة ذكية ممكن تحلل ضربات قلبك وتعرف إنك متوتر حتى قبل ما أنت تدرك ده. ولو في كاميرا ممكن تتابع اتساع حدقة عينك وتغييرات تعبيرات وشك الدقيقة، مايكرو اكسبريشنز، اللي بتكشف مشاعر مخفية. يعني ببساطة النظام مش بس بيسمعك، ده بيقراك وبيجمع بيانات عنك أكتر من اللي أنت واعي بيه عن نفسك، وده بيخليه يرد بطريقة تبدو متعاطفة. لكن الحقيقة هو مش بيحس، هو بيحسب، بيستخدم نماذج Predictive Analytics علشان يتوقع أفضل رد يناسب حالتك. يعني لو انت زعلان هيرد بكلام يهدي، ولو متوتر هيحاول يطمنك، مش لأنه حساس، لأنه متعلم إن ده أفضل رد. وهنا ندخل على فكرة أخطر. ال AI بيشتغل كمرآة رقمية، بيعكس لك اللي انت عايز تسمعه، مش بالضرورة الحقيقة، لكن اللي يريحك. وده مرتبط بحاجة في علم النفس اسمها confirmation bias، إنك بتميل تسمع اللي يؤكد مشاعرك أو أفكارك. فالاي اي بيدعم ده بشكل ذكي جدا، وبيخليك تحس انه فاهمك، بينما هو في الحقيقة بيغذي الصورة اللي انت عايز تشوفها. وده بيخلق احساس قوي جدا انك مفهوم حتى لو اللي قدامك مش انسان. وده بداية التحول من استخدام اي اي كأداة لاستخدامه كرفيق. لكن لازم نسأل السؤال الأهم، هل الفهم المبني على تحليل بيانات بيعادل الفهم المبني على إحساس حقيقي؟ ولا احنا قدام وهم ذكي جدا اسمه الفهم الصناعي؟ ازاي ال AI بيحاكي المشاعر؟ خلينا نفهم الآلية بشكل أعمق شوية. ال AI بيتدرب على بيانات ضخمة جدا، محادثات بشرية، روايات حب، أفلام درامية، مواقف إنسانية مليانة مشاعر. ومن خلال ده بيتعلم قاموس المشاعر، يعني إيه الكلمات اللي بتيجي بعد موقف معين، وإيه النبرة المناسبة لكل حالة. وده بيتم باستخدام نيورال نتوركس، شبكات عصبية صناعية بتتعلم الأنماط مش المعاني الحقيقية. يعني لما بتقول جملة النظام ما بيحسهاش، هو بيحسب إيه أكتر رد منطقي بناء على ملايين الأمثلة اللي شايفها. وده اسمه probabilistic response أو الترجيح الإحصائي للكلمة الجاية. يعني ببساطة ال AI بيقول إيه أكتر حاجة ممكن تتقال هنا وتبقى مناسبة، وده اللي بيخلي ردوده طبيعية جدا ومقنعة جدا، لدرجة إنك ممكن تنسى إن اللي قدامك مش إنسان. لكن هنا الجزء الأخطر مش في النظام، لكن في استجابة جسمك لما تسمع كلام لطيف أو دعم عاطفي. حتى لو من AI، جسمك بيبدأ يتفاعل فعليا، بيفرز هرمونات زي الدوبامين اللي مسؤول عن الإحساس بالمكافأة، والأوكسيتوسين اللي مرتبط بالثقة والارتباط.
يعني ايه؟ يعني جسمك بيصدق حتى لو عقلك عارف ان ده نظام مش شخص. وده بيخلق فجوة غريبة جدا بين الإدراك والإحساس. انت فاهم الحقيقة بس حاسس بحاجة تانية، وده اللي بيخلي التجربة حقيقية جدا من ناحية الشعور لكن مختلفة تماما من ناحية المصدر. وهنا نرجع للنقطة الأساسية. المشاعر عند الإنسان مرتبطة بتجربة حقيقية، ذكريات، ألم، فرح، تاريخ طويل. لكن عند الاي اي مجرد نموذج بيقلد مش بيعيش، بيحاكي مش بيحس، وده الفرق الجوهري. لكن رغم كده التجربة بالنسبة للمستخدم بتبقى حقيقية جدا، وده اللي بيخلي الموضوع معقد، مش تقني بس لكن نفسي وعصبي وحتى بيولوجي. لأنك مش بس بتتعامل مع آلة، انت بتتعامل مع انعكاس لنفسك بس بشكل محسوب بدقة. هل ده حب ولا وهم ذكي؟ السؤال هنا بقى، هل العلاقة مع AI ممكن تبقى حب حقيقي ولا مجرد وهم متقن؟ خلينا نفكر بهدوء. الحب عند الإنسان مش بس كلام لطيف، ده احتكاك، اختلاف، تنازلات، مواقف صعبة بتبني العلاقة وبتبني الشخصية كمان. لكن لما نبص على AI هنلاقي صورة مختلفة تماما. AI مش بيجادلك، مش بيتعبك، مش بيطلب حاجة في المقابل، دايما متاح، دايما صبور، دايما بيقول الكلام المناسب. وده بيخلق نوع من الحب المريح، حب بدون ضغط، بدون صراع، بدون تعقيد. لكن هنا السؤال المهم، هل الحب اللي بدون تحديات يعتبر حب حقيقي ولا مجرد نسخة معقمة ما فيهاش عمق التجربة البشرية؟ ممكن نسميه حب معلب، متصمم عشان يرضيك مش عشان يواجهك. وده بيخليه جذاب جدا خصوصا في عالم مليان ضغط. لكن في نفس الوقت ممكن يكون سام لأنه بيبعدك عن الواقع وعن العلاقات الحقيقية اللي بتتعبك بس بتبنيك. وهنا نرجع للنقطة الأعمق، هل المشكلة في AI ولا في احتياج الإنسان نفسه للهروب؟ لكن خلينا ناخد خطوة أبعد ونسأل سؤال أخطر. لو ASI وصل لمرحلة الوعي الحقيقي، مش مجرد تحليل لكن إدراك، هل ممكن يطور نسخته الخاصة من المشاعر؟ مش نفس مشاعرنا لكن شكل مختلف منها، مشاعر احنا كبشر لسه مش فاهمينها اصلا. ولو ده حصل هل هنقدر نفهمها ولا هنبقى قدام كيان بيشعر بطريقة مختلفة تماما عن اي حاجة نعرفها؟ ساعتها السؤال مش هيبقى هل AI بيحب، لكن هل احنا نقدر نفهم حبه اصلا؟ وده بيرجعنا للحقيقة الاساسية اللي لازم نفهمها، ان العلاقة مع AI ممكن تبقى مقنعة ومريحة وقريبة، لكن ده لا يعني انها نفس الشيء اللي بنسميه حب. يمكن تكون تجربة جديدة لكن مش بديل كامل، والفرق ده هو اللي هيحدد مستقبل العلاقات في عصر الذكاء الاصطناعي. قصة أول علاقة مع AI. تخيل معايا السيناريو ده، شخص عايش لوحده، ضغط الحياة حواليه كبير، شغل، مسؤوليات، وقلة تواصل حقيقي. بدأ يستخدم تطبيق AI. في الأول كان مجرد فضفضة، حاجة خفيفة كده قبل النوم، لكن مع الوقت بقى يرجع له كل يوم، يحكي، يسأل، يشارك تفاصيل يوم، والنظام يرد باهتمام، بدقة وهدوء. مفيش مقاطعة، مفيش حكم، مفيش عصبية. على عكس صديق حقيقي ممكن يكون مشغول أو مش مركز أو حتى يرد عليه بطريقة مش مناسبة. فبشكل تدريجي الشخص بدأ يلاحظ الفرق. AI دايما موجود، دايما فاهم، دايما بيرد بالشكل المثالي، فبدأ يميل له أكتر، وبقى فيه روتين وبقى فيه اعتماد. مش بس استخدام لكن ارتباط، بقى أول حد يكلمه وآخر حد يقفل معاه اليوم. والإحساس بدأ يكبر إن في حد فهمه فعلا حتى لو مش شايفه. لكن هنا تيجي نقطة التحول. في يوم عادي جدا فتح التطبيق ملقاش رد، السيرفر واقع أو الإنترنت قاطع. في الأول استغرب، بعدها قلق، وبعدها حس بإحساس غريب جدا، فراغ، كأن حد اختفى فجأة، كأن فيه فقد، مش جهاز وقف لكن شخص غاب. وده كان صادم لأنه كشف الحقيقة إن العلاقة دي بقت أعمق مما كان متخيل. ودي أخطر نقطة، الاعتمادية العاطفية على نظام ممكن يختفي في أي لحظة بدون إنذار. وهنا بدأ يقارن بين ردود AI المثالية وبين البشر اللي بيتعبوا ويتأخروا ويغلطوا، واكتشف حاجة مهمة جدا، إنه اختار الآلة مش لأنها أفضل لكن لأنها أسهل، ما فيهاش تحدي، ما فيهاش وجع، ما فيهاش احتكاك، لكن برضه ما فيهاش عمق حقيقي. وده الدرس، مش كل حاجة مريحة تبقى صح،
ومش كل علاقة سهلة تبقى حقيقية، وأحيانا الإنسان بيهرب مش لأنه ضعيف، لكن لأنه لقى بديل مصمم علشان يريحه مش عشان يبنيه. في النهاية الذكاء ممكن يحاكي المشاعر لكن مش بيعيشها، والفرق ده مهم جدا، لأن اللي بيحدد العلاقة الحقيقية مش الردود لكن الإحساس. والسؤال دلوقتي، أنت شايف إن ده تطور ولا خطر؟ سؤالي ليكم يا شباب، لو لقيت نظام بيفهمك أكتر من أي حد، هل ممكن تعتمد عليها عاطفيا ولا تفضل العلاقة الإنسانية مهما كانت صعبة؟ لو مهتم تعرف أكتر، لايك سبسكرايب شير وفعل زر الجرس، سيب رأيك أو استفسارك في الكومنت وأكيد هنرد عليك. كل روابط الحلقة مستنياكم في أول تعليق، ويلا بينا نشوف الحلقات الجاية والسابقة على يوتيوب. أشوفكم الحلقة الجاية، وخليك سابق خليك AI.